Donc خوتي، نتمنى تكونوا دوزتوا ليلة راس السنة ممتعه. شخصيا دوزتها وكان ما كاينش شي حاجة سميتها التاريخ او الزمن، لاقاش ال nigger please راه Maroc هذاك التاريخ حبس فيه في رقم 7، وكاع السنوات تيتشابهوا وكاملين تنعاودوا الايام والسوايع. ومعركة احد ربحوها الكفار مؤخرا نهار الحد في الحسيمه بالجناوه والعراق. ورسالة الى الريف قصيره، حاجة وحده اللي فيك spécial، يعني différent او متميزه، هي الحشيش. Donc welcome welcome. هاد الفيديو تيهضر على ال mongolisation des esprits اللي هي العقوله، كاع ما تهشر من اللغات بالفن تعلمناهم في تصنت المسلسلات والافلام بالانجليزية والاغاني. العقوله اللي تولدات normal بدون اعاقه او تخلف ذهني، mais من كثرت ما عرفات des produits mongolisés ولات او تتولي بدورها حتى هي mongolisée. Donc mongolisée تتعني الشخص اللي تولد طبيعي mais تيوليو عنده تصرفات وسلوكات واسئلة ومواضيع بحال ديال شي واحد تولد اصلا محدود الامكانيات الذهنية. و les produits mongolisés او المنتوجات المعوقه هما منتوجات ما تيفرضوا على المتلقي ديالهم حتى شي موقف في حتى شي مسالة، كما ما تيطلبوا منه حتى شي effort في الفهم، وديما ناشطين مساكن وعزيز عليهم الشعبي، وديما كذلك تيمشيو مع وهم الاغلبية باش يمنعوا من حقيقة اللي ما عندهاش عقل، اللي ما هي الا صوره واحدة من الصور الكثيرات المحكمات ديال العذاب الالي. وهما ك mongolisés فاتوا تنزقيت ليه، ما تيبان لهمش بحال هادشي. قال لك هاك كوزينه هذه، شو كوزينه يا هما شوفوا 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 غير الزهر. هو قال لك صاب 40 روبين ب 200 مليون. شوفوا هادو هما تا روبين ما كاين. ها شو هو potager، هما البيدوات، بنادم غير تيسقي عباد الله. و mongolisation باش تزيد تفهمها مزيان هي عرقله التغيير او العصا في الرويضه او فين ما عجبك او فين ما تخيلتيهاش. و les produits mongolisés بحال اي واحد مولود بامكانيات ذهنية محدودة عندهم احساس محدود بواقع دولة بحال Maroc. داكشي علاش واخا يتطحن الشعب كامل ويبقاو غير هما وهذوك اللي هجموا على بنادم في الحسيمه، غادي تلقاهم بحال اي mongolisé اللي ما تنقصدش بهم اللي تولد بامكانيات دينية محدودة فرحانين. وبحال اي واحد ما تولدش معوق وتعوق بفعل ال mongolisation، مفاهيم بحال القناعات والمسؤولية المهنية والضمير المهني ما تيعنيو بالنسبة لهم حتى حاجة، وتيكركروا وتيصفقوا لاتفه الاسباب. ماما والافشل les performances، وتيعطيو قيمة فقط لاتفه الاعمال والمواضيع. انا باقي نشطح دابا، انا هنا كندير كنشطحو، وديما الراي ديالهم مجامل لما هو قاهر او عفنان صغير. و les mongolisés معذورين، لحقاش سياسة تعويق الاذهان اللي هي ال mongolisation تتخلي لك جوج ولا ثلاثة ديال الاختيارات او الخيارات. اولهما تولي mongolisé كمستهلك slash مواطن، وثاني بغيت نقول مواطن حاني الراس وما ليه الظهر. الثاني هما ال chômage المؤبد، وثالث هما سبب عدم حتى التفكير في المحاولة، يعني محاولات انهم يقولوا شي لعبه اللي هي مرة اخرى صوره وايات اللي ما عندهاش شعر وبيس المصير. Donc les mongolisés معذورين، mais ال mongolisation بنت راك عارف شكون، خاصك تعرف هذه القضية. وهاد سياسة تعويق الاذهان ما مقيوماش على خزينة الفقراء بفابور، لاقاش ايتمو دوزيام راه حالين غير بالدعم اللي تيجيبوه من الدولة، يعني من فلوس الفقراء. Donc مستغله مداخل الخزينة اللي تيعمروها المواطنون جاية من فعل الوطن بالفقر ديالهم، عامرة الخزينة المغربية بالفقر ديال المواطنين باش تصرف على راسها وتصرف على نشر خطاب مسطح يعني مجلج، وديما هربان من واقع الطحن والمطحونين. و les mongolisés تنقصد بهم ناس كما قلنا فاتو تنزقيت ليه، واللي حنتو نكتة خدام في البحر ديال مراكش، وعود ما تقول ليه واش Maroc فيه الخدمة، قول ليه واش Maroc فيه التلفازه والراديو والموسيقى باش تخدم فيهم انت. وتنقصد بهم اللي تيعطيو ساعات المكانة لمناقشة répertoire و palmarès دوديه الفنانة والانسانه ولاعيبه كره القدم، وزيد معاهم انت. رشيد شو حلقة جديدة ونجوم جداد. الحلقة ديال اليوم غتكون 100% شعبية مع واحد النجمة مغربية. في الاول بدات كلاعبه كره القدم، من بعد ولات مغنيه ديال الراي، من بعد قلباتها شعبي، وهاد المرة هادي دازت الاغنية الشبابية. بعض الكلمات ديال الاغاني ديال الكازينه وبغيتك تعطيني المعنى ديالهم. يلا. كيفاش رصا تطيب القرصه؟ القرصه هي الخبزة صغيرة، ولكن كيفاش رصا تطيب القرصه؟ رصا يعني رصا بقى بلاصتك، رصا ما عندهاش معنى اخر. القرصه ولا ما رسيتيش نعطيك نصها والله لا تقتيه. شنو بغيتيها تغني لك الزين ديال مراته وجمهوره؟ والسؤال هو واش انت اباهلول بالبرنامج ديالك تتنتج شي لغة احسن من اللغة اللي تتنتج الدوديه؟ والقرد تلبسو costume وتعطيه برنامج يبدا يلوز فيه، غادي يجيب نسبه مشاهده اكثر منك القرد. Donc كما تقول لي حاسدك على ما انت فيه او عليه او على نسبه ال mongolisation اللي تتحقق. ما عمري ما غادي نجي نقول لك زيدان لاعب فاشل او كان غادي يخربق ك joueur. وداك الشيء علاش عطاوه يولي مدرب النادي الملكي. mais بالزربه نقول لك نتايا راك غا mongolisé و mongolisateur retardateur. واو، شنو الاحساس ديالك؟ في غادي فين؟ نعم غادي. ها في غادي؟ غادي. شفتك تابعني انا ما فهمت. غادي فين فين فين؟ انت بنتي ليا جاي ما بنتيش. des retardateurs، des retardateurs انت ولي بحالك، هذا ما كان. donc تعويق الاذهان او ال mongolisation هي التطبيع اللي دايرينو قنوات بحال ايتمو دوزين مع واقع موتمو فتقا ظهر على حساب ال documentaire 2.0 ديال السيد حموده. حيط واحد مشروك، فهمتي ولدي؟ حيط واحد مشروك. انا هادشي ما كنطالب، ما يمسوش لي داري وصافي. صافي مرحبا. كنطالب يعطونا استفاده. القوانين تاعنا، وحنا ما حنا انت طالبها بالحق ديالك. قال لك المعول راحل، حنا ماشي ما بغيناش نمشيو. فين غنمشيو؟ واش هاد الرقية غنمشيو ولا نتمرغوا فيها؟ حنا بهايم. مرحبا. مرحبا بنا مريح ودارو كتريب عليه. مرحبا امي، مرحبا. واش غنديروا؟ فين غنديروا؟ فين غنمشيو؟ وبحال المجاملات ما هما الا تطبيع مع قمع الفن والثقافة والاعلام والصحافة. لاحقاش فاش تتسمع المجاملات وتتمشي تتقلب على الاعمال اللي تلقات تلك المجاملات، تتلقى النمرة غلط. ما كاين حتى شي عمل كما بغى يكون في ال galaxie فين كاينه الكره الارضية تيحتمل او يستاهل ديك الكمية ديال المجاملات اللي يكررها المصطفى العلوي في اللي ما عندها شعور هذه المرة، واللي هي السيدة العنوس إتمهاني، وهو صفتها اليهودية دوزيم. وإتمو دوزيم وميدي انت واخا تيدوزو الطحن كل نهار، فراه ما عندهم منو حتى موقف، وعادي عندهم داك الطحن وتيدوزوهم بحال اي انشطة او نشاط عاديين. لاحقاش قال لك إتمو دوزيم غير اشخاص معنويين، ما يمكنش يكونوا عندهم احاسيس او مواقف، mais ضروري خص يكون عندهم الدين او دينين. mais الدينين بلا احساس ما هما الا دينين مقموعين، والدينين اللي تيطبعوا مع السكوت على واقع Maroc او على الطحن دينين périmés والعياذ بالله كفر. لاحقاش مرة اخرى ما كاينش شي دين تيقبل وتيرضى وتيطبع مع الطحن الا الدينين في إتمو دوزيم. وبطبيعة الحال إتمو دوزيم ما عمرهم ما غادي يعطيو الميكرو بحال اللي دار حموده مع دوك الناس ديال داك الحي. وعيب وعار، حنايا ولينا فرجه اللي يسوى واللي ما يسوى، اللي داز يصورنا، اللي جاي يضحك علينا، عائلتنا ما بقاش ولات، ما بقاش كلشي عندنا، راه حشومه سيدي. اللي رجعوا المتسلطون الارض ليه ديال ال documentaire باش يزيدوهم دمارا وحجرة وظلما بطبيعة الحال. Welcome to 2017 و this was a modest video from the future to the future. وتخيل جوهرة اللي خدامة في ميدي ان دير فيديو وتغوت فيه وكواكا عبيدات الملك، راه خواتاتي العيالات ما فايتاهم حتى لعبه، خدامين بغلات في معبر الدول. على الاقل شريو ليهم غير كرابس او ديروا لهم des cartes ديال بغلات professionnelles وضربوهم بشي تقاعد وتغطيه صحية ديال شي دريات لا خاصة على ريح. ما عرفتيش شكون هي جوهره، ما عندي ما ندير. وجوق العميان فيلم مغربي تفرجت فيه، واللي نقدر نقول لك عليه هو فيلم فيه التصوير يا سلام، وفيلم يقدر يا سلام داز بإيتو هذا ما كان. وين جاو الى اللقاء. نديرو دراري عندنا قباح عطيهم غالي بيرو، كنحط الموسيقى بحال الاشواندر، حي المحمدي معاك الالكسندر، ما تردش ليك ما عجبكش الحال، دير لك جلابه حدا غربال، كترطا تاتي كتجيب ربعات الريمات، كنرمش عيني كنحط ربعات البيفات، كنخسر الصفات ناكل كلاب وجيفات، عجبك الحال عندك 10 الصباع شي وقع التسال، اما رجال قلال عشراني فحال الجبال، حكم الدريبه رينك ديال الصومو، العطايا غرقين اما الحدايا غير كيعومو، الا تنكرات شي قبيه كاع ما نلومو، عنواني الزيرو ينعنبو العالم، بغيت نجيب باب القلم، ساعة طريقي ظلام، باقيين كيعبدو الصنم، في وسط القاعة علامات الساعة، عايشين وسط المجاعة، سمحي لي العمالة سمحي لي الجماعة، كنشوف في عشيرتي دايرين بيها العطايات، حيدنا الكارو رسخو فينا الطفايات، تا حد ما كيصلي بالحق عندنا صلايات، انجلوس ديالنا عين الدياب، اما صحاب العاقة عندي فحال الكلاب، ما حدي كرابي غادي وكان خياب، معدي بلي كان فرقع السيكان، مسودي البيفان كانت قد تليفون، معاك الشعراوي ستيفان، كيدوي بالكانك واخا ما عندو والو، نص فيهم كيرابي نص مقابل سروالو، ريماتي قاسح مازال غايتقالو، فلوي بلاندي في دماغي غاندي، ما كاينش السواك لا لوي لا فاندي، كنزري الدعالب سميني اورتراندي، فراس الشيطان لاعب حباب في دماغي، بنادم تابعنا ما عرفتش شنو باغي، لساني في دراعي صباعي كالافاعي، قاعات نشدار شفتي وجهي دار، نصحك الكيدار، كدور السمطة حسن نزير البيدار، عرفتي شكون معاك اكبر جدار، خشيت السداري سيدار، لكن تي القطار انا سميني la gare، امك jamais خطر غادي طلق القنار، كنصيد في ال canard مايكل جوردن، سول عشراني واصل تا الاردن، تحسبني الروك كتحلم بالريكروك، شوف قدامك zéro ما عفشوش، باقي ما عفشوش، راب في البلاد راه باقي ما شفتوش، لا كان جاد عندك في ستيل وحنا عندنا في الورقة، لا كان جاد عندك في الدار حنا عندنا في الزنقة، ربط الحلقة ربط السواق، ما درتو حتى حاجة baby كترد الوراق، جمعوا الحزاق كترد السواق، لاش حيت الكابة بلاش، لا كنتي غتعطينا شي حاجة كاين لاش، واش فين واش راه كلشي عواج، الراب ديال الجاز صنم ديالكم نوض العجاج، نزار قباني معاك فوق القافيه، كلشي مقدم مدرم كلشي بقافيه، معاك ريودان عا حبيبو كالعادة، كنفرقو بين الرجال بين القواده، عندنا لسان ما عندناش الفراده، ثقة في النفس كلشي مكلاسي، كلشي مقيد حيد كلشي مطراسي، معاك النحاسه اللي بين الحراقم، معاك الحريد اللي كاع مع الطقماقم.